إذا التمرين 6 الآن. تنتقل السيارة على مسار مستقيم من الأعلى إلى الأسفل لمنحدر بقيمة الزاوية ألفا كتساوي 4 درجات بالنسبة للمستوى الأفقي. عندنا مستوى دائم بزاوية 4 درجات، كنترفق واحد السيارة من الأعلى نحو الأسفل. كتلة السيارة M كتساوي 800 كيلوغرام. إذا نسجل المعطيات عندي. M كتساوي 800 كيلوغرام، ألفا كتساوي 4 درجات، الحركة من الأعلى نحو الأسفل، وسرعتها V كتساوي 72 كيلومتر الساعة. فجأة وفي موضع A يشغل السائق المكابح. تتوقف السيارة عند نقطة B على بعد مسافة D كتساوي 92 متر من A. إذا AB D كتساوي AB كتساوي 92 متر. إذا VB كتساوي 0 لأنها توقفات، وفي النقطة VA الله غيشغل الفرامل، راه كانت السرعة هي 72 كيلومتر في الساعة. إذا هادو فهمتو من المعطيات، لأن كانت ماشية بسرعة 72 كيلومتر في الساعة. في اللحظة في واحد الموضع A شغل المكابح. إذا في داك اللحظة راه السرعة مازالت 72، توقفات على بعد ديال 92 متر في النقطة B. إذا VB كتساوي لنا 0 متر سكون موازي. أولا مثل على شكل القوى المطبقة على السيارة أثناء عملية الكبح. إذا أولا خلال عملية الكبح خصنا نجرب القوى عاد ندير لهم التمثيل. خلال عملية الكبح تخضع السيارة إذا عندها كتلة P وزنها، وهي تتحرك فوق السطح. إذا تأثير السطح. هذو هما القوى الخارجية اللي كيطبقوا عليها، داك المحرك والفرامل داكشي قوى داخلية. أنا كنجد فقط القوى الخارجية اللي ما كينتميوش، اللي كيكون فيهم الجسم المؤثر ما كينتميش لمجموعة مدروسة. مثلا خدينا المحرك، الجسم المؤثر راه هو المحرك. إذا هذيك القوة راه كتنتمي لمجموعة مدروسة اللي هي السيارة، لأن المحرك ضمن السيارة. مثلا المكابح راه كداخل في تركيبة السيارة. إذا المكابح اللي كتأثر على السيارة، ولكن هي قوة داخلية. أنا فاش كنجرب فقط القوى الخارجية. مثلا الوزن والجسم المؤثر هو الأرض. إذا هنا الأرض لا تنتمي للسيارة. بالنسبة لعند تأثير الجسم المؤثر هو الطريق. إذا الطريق ما كتنتميش للسيارة. فالجهد كونوا ذكيين وجدوا فقط القوى الخارجية. إذا الآن التمثيل، إذا من واحد الترتيب مثل هنا واضحة. إذا ناخذ هذا هو السطح الأفقي. هنا هذه الزاوية ألفا. هنا عندنا السيارة كانت كتحرك هنا. تحرك هذا اتجاه، هذا هو محور الحركة. إذا في واحد الموضع A شغلت الفرامل، الموضع B توقفات. إذا أنا مطلوب مني الآن خلال مرحلة الكبح، إذا غنحاول نشغل نمشي ما بين A و B تما نمثل الجسم في هذه المنطقة هذه. الآن كنعرفو بأن الوزن تبي كنحطو على مركز الثقل هو هذا، وتمثلها رأسية يعني عمودية على هذا، على السطح الأفقي. هذه هي B. هنا التماس يتم باحتكاك. إذا ما غتكونش عمودية على السطح. شنو كدير؟ كترسم العمودية على هاد مساحة التماس. هذا هو العمود، وكتصوب مايلة عليه، مايلة متبقاش معاه، مايلة في جهة عكس منحى الحركة. إذا الجسم هابط لتحت هي غتميل لهيه. إذا غتكون من هنا حتى هي. هكا أنا مثلت القوى المطبقة على السيارة خلال مرحلة الكبح. الثاني الآن احسب شغل الوزن بين A و B. إذا قلت شغل الوزن أمر بسيط، دابا الآن راح تعودنا عليه. إذا حساب الشغل ديال الوزن B ما بين A و B. إذا الجسم هنا ما بين A و B في حال الصعود ولا في النزول؟ في النزول. إذا الشغل ديال B كتساوي لنا M في G في H. مزيان. إذا حطيت الإشارة زائدة وناقص اختار الزائد لأن السيارة نازلة. ومن خلال الشكل نمشيو الآن عند H. إذا كانت هذه هي النقطة B وهذه النقطة A، H هي فوق الارتفاع بيناتهم. هذه هي H. هاد H هي عندها علاقة بهاد الزاوية ألفا. كتلاحظوا بأنها المقابل ديالها. إذا غدوز بالسينوس والوتر، كدوز بالسينوس وبالوتر. إذا عندنا سينوس ألفا كيساوي لنا H على AB،
مقابل على الوتر، هذه هي أ وهذه ب، أي هنا غتكون أش كتساوي لنا أ بي سينوس ألف. إذا عوض في الشغل الآن، الشغل ديال الوزن بي ما بين أ و بي يساوي لنا أم في جي في أش هي أ بي سينوس ألف. إذا نطبق العدد الآن، الكتلة هي 800 كيلوغرام، الجي شدة الثقالة شوف نعطوها في الآخر 8 هي 9.8، إذا الجي 9.8 نيوتن الكيلوغرام، هي 9.8. المسافة أ بي ديال الكبحية هذه المسافة هي 92 متر في السينوس ديال الزاوية 4. إذا هنايا هي 1.59. غنلقاو بين الشغل ديال الوزن بي ما بين أ و بي يساوي لنا 1.59 10 أس 4، 1.59 10 أس 4 جول. الآن أحسب شغل قوى الاحتكاك المسؤولة عن إيقاف السيارة، علما أنها مكافئة لقوى F ثابتة بين A و B. هنا نطلب مني الشغل ديال القوة ما بين هاد A و B. شنو نقول لكم؟ واش عارفين السرعة هنا؟ لا قبل ماشي ولا واش عارفين الشدة القوى F؟ ما معروفاش عندنا الشدة القوى F، إن نطلب منا نستنتجوها من بعد. ما نقدروش نحسبوا الشغل علاقة ديال المتجهات ديال القوة بمتجهات الانتقال. ما عارفينش الشدة القوة، إذا غنبحثوا على طريقة واحدة أخرى. فكروا بمبرهن الطاقة الحركية، ولكن قبل ما تطبقها خصك تختار جوج البلايص اللي تكون عارف دابا الآن. شنو نطلب منا؟ الشغل ديال القوة، إذا خصنا ناخذ جوج بلايص اللي تكون السرعة في الموضع ديالهم، السرعة في هاد الموضع اللي غنطبق بها مبرهنات الطاقة الحركية تكون معروفة. إذا في بي راه عندي معروفة لأنها السيارة توقف راه كاينة، و في أ معروفة لأن هي اللحظة فاش السيارة تبرك على الفرامل. إذا في أ معروفة و في بي معروفة، والشغل ديال الوزن معروف. إذا بقى لي الشغل قوة الاحتكاك نقدر نلقاه، هو اللي كنبحث عليه. إذا نطبقو مبرهن الطاقة الحركية بين أ و بي. سؤال 3 تحديد الشغل ديال القوة ديال الاحتكاك. قوة الاحتكاك فين كتكون مخبأة؟ كتكون مخبأة في ار، عقل عليها مزيان. قوة الاحتكاك كتكون مخبأة هنا في القوة ار. علاش؟ لأن ار كتساوي لنا اف زائد اف ان، مركبة مضمنة للمركبة المماثلة اللي هي الاحتكاك. نتحدد الشغل هذيك. نقول بتطبيق مبرهنة الطاقة الحركية على السيارة بين موضعين A و B، نجد إذا أس سي في الموضع النهائي اللي هو B ناقص أس سي في الموضع الأول اللي هو A كتساوي لنا الشغل ديال القوة الأولى اللي هي الوزن زائد الشغل القوة الثانية اللي كتخرجها السيارة اللي هي R. إذا الآن نزيد نفكر. إذا أس سي B ناقص أس سي A تساوي لنا الشغل ديال الوزن بي ما بين أ و بي زائد الشغل ديال ار. ار قلت هي ار ان زائد اف، إذا الشغل ار ان نفكها ما بين أ و بي زائد الشغل ديال قوة الاحتكاك اف. مزيان. إذا الآن نحيد شي حويجات اللي منعدمين. إذا أس بي بما أن في بي كتساوي صفر، يعني السيارة كتوقف في الموضع بي، اللي كان بأن أس سي بي غيساوي صفر، إذا غتمشي. و ار ان عمودية على أ بي، دائما عمودية على المسار. ار ان عمودية على المسار، هذا كيعني بأن الشغل ديال القوى ار ان تساوي لنا صفر. إذا شنو يبقى لنا الآن؟ يبقى لنا بأن صفر ناقص أس سي أ الطاقة الحركية عند شغل الفرامل حسبناها ولا مازال؟ إذا دخلنا نحسبو الشغل مازال ما حسبناهاش. إذا غنطبق العلاقة ديالي هي 1 على 2 ام في أ ومربع كتساوي لنا الشغل ديال الوزن اللي حسبناه ما بين أ و بي زائد شغل القوة اف. إذا شغل القوة اف نخليه هنا، وهادشي نجيبو لهنا. شنو غادي يوصل عندي هو ناقص 1 على 2 ام في أ مربع
هاد تبقى بلاصتها ندوز حدا هادي ناقص الشغل الوزن بي ما بين أ و بي صافي. الآن نجرب التطبيق العددي شيل هنا التطبيق العددي فوالا. ناقص الشغل ديال القوة اف يساوي ناقص واحد على جوج ناقص واحد على جوج في ام هي 800 في في ا هي هادي 72 كيلومتر في الساعة. نحولها للمتر نقسمها على 3.6 نحولها للمتر الثاني ومنساش المربع. ناقص الشغل ديال الوزن بي هو هذا حسبناه هو 1.59 10 أس 4. إذا غتجينا القيمة غنلقاوها بأن هي ناقص 15.59 10 أس 4 جول. وأهم حاجة عندي هو أن كنشوف بأن هذه القيمة خرجت سالبة، إذا منطقية النتيجة خرجت سالبة. بداية راها منطقية، وكان خرجت موجبة كان شي خطأ لأن قوة الاحتكاك الشغل ديالها مقاوم.